السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زرجتكم رجعت تدورتوا تكية هرقص فيديو براتني سنيدي بيه تنجرا فيديو هرقص سنيدي بيه نوتيني المناماتاني كايوك أبنا قلمك أبنا أرجع لقيتي بكمتي فينا كنافو بكمتي سنرجعتشو لقاهم سنرجعتشو قبين ينتهي سوشيال ميديا ينتهي سوشيال لايف ينتهي أرجع لقيتي تنا أرجعتشو فيه نتوانتي درانو ربار باتشسمان ماني سنديو قبينيا كان هو أكمل ترجعتشو دندينا ملاك كان هو أكمل ترجعتشو دندينا ملاك كان هو أكمل فيديو دندينا كجلو كوتا وجين هجنا إسنجتشو بربادا دلقا بريدو دلقا أجرتي ilmi namaa sa'a kana keessatti itti walii yaamnan isa yaamuu jira warri dalagaa barbaadan gama keessatti haayinaan jechuu hin dagatina akkasuma ammootii namni jijjiirama barbaadanii namni kaayoo qabdanii namni hilmi diriimii qabdanii diriimii keessa san bakka hangahuu barbaadan wallahi har'a bor hin jedhina teettanii harka finyaatina teettanii borganna lama ganna sadi dura osoo gaafa siin yaamti san dhufee jettanii sheenaa san hin tahini qaribuni har'a dhaabannee borii teenna haa jijjiiru gaafa nuti ganna 60 geenne 70 geenne gaafa nuti ganna كنا عمرين كنا هم ني أما كابو نورا دومته جزء أما كابو نورا دومته تايمي كنا وان تفتن هم بينه حركة نماد بينه إلما نماد تجاجل مرة وفي كنا حرق دلينه حرق بيسك عني حرق سيفينجي برانه حرق أجرته وفي كنا أفضل دينه متى كنا دندينه بريت إن مالي في جيرة سنجة تشوفين رفيع وري بريت إن جيرة ما بريت سني بربادن وري جيرة ما بربادن مالي في كوشينا أنا ما كسب قوة مالي بيجي عربات نتي أجر تفول أنا ما في قوة مالي في دان ما ليت مالي في شان ما ليت كوتا دلقان بيجتين كيس اللي هنجرتي كوتا تي هذا لقانو حاجة جيرة منو ولي نسنجة شو جيرة أنيني وانت كأن سنرى هم بربادو وسنرى أرجع في متي أنا كإسيام وجرو جيرة ما سباكيات جيرة من لميكيات جيرة أمة أرمو هندافو أكاس ما سباب سبلمي الدنيا تنرجعت هندافو أنا مفانك يدا جوفي كوتا إنك أير مكأير على اللبن لمن إنه إدماج مولو يسوع كشنا وست من جرسو لمن متن يراساتي يهوني سرا يراساتي يهوني بر أينورانم ودنيوتشي ودوتشي ماروتشي سلازي سرا متفلقو كالو بوست مسمر هاي بلون انسرالن نكايرالن بليونر ينورالن تيليران ينورالن مهون انچلالن ሁሉም ነገር አንቺ ብቻ ጎበዝ ከሆንሽ በራስሽ የምትተማመኝ ከሆንሽ ሰው መጀመሪያ አንድ ነገር ከመጀመሩ በፊት በራሱ መተማመን አለበት በራሱ ጊዜ ይሄ ነገር እችላለሁ ብሎ ለራሱ መንገር አለበት ስለዚህ እኛም ለምን ለራሳችን አንነግርም እንችላለን ማንችለው ነገር የለም ብለን ለምን ራሳችን ጥንቅቅ ዝቅቅ አርገን ለራሳችን አንድ ነገር አንነግርም ስለዚህ መስራት እንችላለን መቀየር እንችላለን እንቀየር እንስራ እያልኳችሁ ነው ስለዚህ ኑ ወደ ለመቀየር ወደ ኒው ጄነሬሽን እንቀላቀል እያልኳችሁ ነው karibuni sana di hada isinjeda kota hinafina haina njitu nzagatina